Hallo schön, hier ist Frau Nora und heute lernen wir zusammen ein paar Sätze. النهارده هنتعلم مع بعض الجمل الجديدة. أول جملة بتقول sagen Sie mir die Wahrheit. نخمل يلا نقولها مرة كمان. sagen Sie mir die Wahrheit. يعني إيه؟ يعني قولي الحقيقة. لو أنت حسيت اللي قدامك بيكذب عليك فأنت هتروح قايل له sagen Sie mir die Wahrheit. قولي الحقيقة. طيب لو أنا عايزة أقول لحد ما تكذبش عليا هقول له إيه؟ هقول له lügen Sie nicht. ما تكذبش عليا. lügen Sie nicht. ما تكذبش عليا. لو انا عايزه اقول له دي كذبه هقول له ايه؟ das ist eine Lüge. هقولها ايه؟ das ist eine Lüge. طيب في حاله اللي انا عايزه اقول له انا مش مصدقك هقول له ايه؟ ich glaube dir nicht. هقول له ايه؟ ich glaube dir nicht. طيب لو انا عايزه اقول له انا مصدقك خلاص هقول له ايه؟ ich glaube dir. يعني انا مصدقك ich glaube dir. So, das war